Hi guys، كيفكم؟ أنا اسمي هيا وعمري 10 سنين. أنا أول مرة بصور وحبيت إني أكون YouTuber، فخلوكم مع الفيديو. واليوم رح نعمل قصر فندق 5 نجوم. طبعا هذا القصر جديد، حدثوه في Brookhaven. طبعا هتشوفوا كل اشي للأخير، وخلونا نبلش. يلا يلا نبلش. بدي اكتب على الفندق 5 نجوم وبرجع لكم. يا جماعة والله، يا جماعة ترى والله العظيم اني كنت YouTuber بس اعتزلت ورجعت. يعني كنت YouTuber بس اعتزلت ترى. ما حد يشوفني ترى يحرش يحرش ترى خاف. والله احراج ترى. طبعا اللي يحب يضيفني في حسابي، طبعا بتريق لكم، طبعا بصور فيديو كمان شوي بعد هذا الفيديو، بورجيكم وش اسم حسابي، وانتو بتيجوا بتضيفوني بذي اللعبة يعني وكذا. طبعا لو بدكم تسألوني طبعا عن إنه مثلا هل أنا فلسطينية، كوني ليش بحكي سعودي؟ طبعا أنا فلسطينية، بس عشان كل اللهجات يفهمون علي، عشان كل اللهجات يفهمون علي لازم كذا، لازم يكون كل شيء يعني منسق. أنا كنت YouTuber فعلا، وكنت يعني بس اعتزلت كذا يعني كثير، تقريبا لي سنة معتزلة. لأن لا مو بسنة، مو بسنة، لا، من عيد الفطر اعتزلت كل شيء، ما صورت أبدا، لأن كان يعني صعب الموضوع إنه أكون YouTuber ويعني كذا تلخبطت المواضيع وصارت الأحداث يعني. المهم خليكم معنا بالفيديو، okay؟ So خلينا ننتظر. طبعا لو ما كفى الفيديو طبعا بنروح، وش بنسوي؟ بنروح وبسوي جزء ثاني عشان ننشئ، عشان يعني كذا أصير أصور لكم سلسلة متكاملة عن Roblox. وإنها هذه اللعبة حلوة ترى، جربونها. بس بحكي هلأ باللغة الفلسطينية طبعا عشان الفلسطينيين يفهموا علي برضو، يعني ما أكونش مبتدئة. okay so بدي أقول لكم شيء، إشي. طبعا ذا أخوي YouTuber. مشترك، لا تنسوا ال like والاشتراك عشان نوصل 18 مشترك ونكون يعني نكون نتعرف على YouTuber كذا يعني. بقول okay so اطلع برا وصور فيديوهات. okay بدي اوقف الفيديو. ترى بشيل السلم. فين فين فين؟ طبعا في أجزاء ثانية بنلعب باركور كلنا مع بعض. ترى كنت يعني مش اني كنت اصور لأول مرة، بس كذا يعني. ترى ما لكم دخل، ترى بس بغلق الفيديو شوي عشان أتكلم مع صديقتي. ترى يا جماعة في خطأ مطبعي. كيف ما كنت داخل؟ ايش صار؟ ترى يا جماعة ذا شيء حلو، بس خلنا نتصرف كأنه ولا صار شيء. طبعا صديقتي هنا اللي بالمدرسة معي، بس هي ما تهتم لي ترى. ترى دحين بلبس ملابس طباخ. okay نعم، بوقف شوي. اجى الزبون. هلا صبر علي. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ترى ذا مو بعرفة حركاتها مو مطمنة كذا، يعني حسه يلف ويدور على شيء بس مو بعارفة وش هو. قول يلا قول شو اسمه؟ فهد. ايه وش طلبك؟ وش طلبك؟ وش فيه ده؟ ترى أحسه أبي دونت وقهوة. وش اسمه؟ okay دقيقة وتكون جاهزة. ترى ما اهتم اللي يفجرون ترى. وخر يقولون كذا كلام مو بفاهمه. ترى أحس ذا الولد مو بمطمنة، مو بمطمنة صبر ترى. ترى وين وين فينه؟ فين الفندم؟ فين الفندم يا اخويا؟ ايه ده؟ هو فين ده؟ وش ده؟ من جد البغل بس ايش ما يفهم. ترى ذا اخوي ما تنخضون ترى. طيب صبر صبر. ايش فهم ده؟ خذ يا اخوي خذ. وش ذا؟ وش قلة الأدب؟ لا حول الله. طب يقول وش طلبك؟ وش أبي؟ قهوة. okay ذا أحس بيتجوزني لأن تصرفاته غريبة مرة مرة، هو وابنه ما أعرف الوجه. بقول 20 ترى، 20، 20 ريال، 20 ريال. يا جماعة part 2، ممكن أسوي part 2 لما تصير 15 دقيقة ترى. طب وش طلبك؟ وش طلبك؟ نعم صبر دقيقة يا جماعة، يبي يشتغل. okay okay okay. طب تبي ترى يا جماعة أعطيته تحكم. تم. اجلس يا ولد يا ولد. ازعاج ترى. ترى ذا الولد حسه مو كويس، لأنه ترى بسوي كذا. Bye guys عشان خلاص الوقت. Bye.